29 من المسلسل الرائع الوعد. وقبل ما نخليكم مع الحلقه ديال اليوم كنتمنى لكم فرجه ممتعه. البدايه ديال الحلقه ديال اليوم غادي تكون من المخيم، غادي نشوفوا كمال ونسرين وياسين ومراته كيهضروا مع بعضياتهم على راجل اللي تخاصم مع مراته. والام ديال يعقوب هي زوجة ديال ياسين قالت لهم الذنب ديالي حيت انا اللي خطرت لهذا الشيء باش نجيو لهنا ونخيموا مع بعضياتنا، وقالت لهم راه هضرنا معاه بزاف وما قدرنا نديرو حتى شي صغير، لو كان غير ما قلت لهمش يجيو لهنا. بدات قالت لهم في راسها. نسرين قالت لها ما تفكريش هكذا، هما راهم عندهم مشاكل مع بعضياتهم شحال هادي، هما غير خوا واللي كانوا جامعين. ونسرين سولات كمال شنو قال لهم الراجل فاش هضروا معاه، وكمال قال لها حتى هو بحال بجوجهم معصبين وكيفهموا بعضياتهم. نسرين قالت له مراته راه عندها الحق. جا يعقوب وقال لبابا راني ما لقيتش الكره، هو قال لي كاين حدا السياره اجي معايا نوريها لك، وغادي يمشي حتى مراته غادي تبعهم. غادي نشوفوا كمال كان كيشوف نسرين وسولها فاش كتفكر، هي قالت ليه ما عرفتش ولكن المراه عندها الحق على اللي قالت، وسولاتو على الراي ديالو. كمال قال لي حتى انا ما نقدرش نقول على الراجل انه غلط، قال لها خاصنا نسمعوا ليهم بجوج حد نتاكدوا. وقالت ليه نسرين كاينين شي حوايج كيتسناوهم العيالات من الرجال وكتكون شي حاجه مختلفه بزاف من اللي كيبغيوها. وقالت ليه كنظن يقدروا يحلوا المشاكل ديالهم الا جلسوا وهضروا مع بعضياتهم. هو قال لها عندك الحق. جات وصال وقالت لكمال ان البنت كتبكي، هو قال لها باش تمشي تلعب مع يعقوب وهو غادي يمشي باش يشوفها، وكان كيشوف نسرين. من بعد غنشوفوا ان كمال ونسرين مشاو لعند البنت اللي كانت كتبكي، ونسرين سولاتها علاش كتبكي، وهي قالت لهم راهم تخاصموا عاوتاني غادي يتسلقوا ياكي. ونسرين قالت لها منين جبتي هاد الهضره، حنا الكبار كنتخاصموا بعض المرات ولكن ما كنفكروش في هاد الهضره اللي قلتيها دابا. وقالت لها غادي يكون من الاحسن الا ما تخاصمناش ولكن شي مرات ضروري. البنت قالت لها راني سمعتهم غادي يتسلقوا. نسرين طلبات منها ما تديهاش الهضره ديالهم، وقالت لها نسيت الدموع ديالك راه وسام تقلقات عليك فاش شافتك كتبكي، وقالت لها سيري شوفي شنو كيديروا صحابك. ونسرين غادي تعصب بزاف ومشات مع كمال عندهم وقالت لهم شنو كتظنوا كديروا نتوما. كمال غادي يطلب منها باش تهدن شويه، وهي بدات كتغوت عليهم. قالت لهم واخا ما تحملوش بعضياتكم ولكن عندكم بنت صغيره، واش هاد الحاله دايرين انتم انانيين كيف وصلتوا للمرحله ديال الطلاق بهذه السهوله؟ شوفوا غير في بنتكم على الاقل، هي بنت صغيره وسمعت كل شيء منكم ولقيتها كتبكي حيت والديها غادي يطلقوا، هي مازالت صغيره بزاف. وقالت لهم باش من حق كديروا ليها هذا الشيء، واش عارفين شحال زوين يكونوا الوليدات مع والديهم، المراه وراجلها بقاو غير كيشوفوا في بعضياتهم. وهي تقول لهم نسرين خساره ومشات، وكمال بقى كيشوف فيهم وما حسوا بالغلط اللي داروا وما قدروش يهضروا بقاو كيشوفوا بعضياتهم. من بعد كمال غادي يتبع نسرين، وغادي نشوفوا من بعد جميله مازال كتسنى ريحان تخرج من العماره فين دخلات، وقالت شحال هذه الساعه وشنو كدير هذيك لداخل. واتصلت بها سهيله غادي تحسب بجواتها وقالت لها شنو كاين عاوتاني. سهيله قالت لها علاش ما كتجاوبيش، قالت لها واش مشيتي للقصر. هي قالت لها لا راني كندور في السوقه، وإلا ما تيقتنيش سولي خالتي جيدات. سهيله قالت لها ما كاينلاش راني تيقتك، غير ما تعطليش بزاف في العشيه. جميله قالت لها صافي واش انا مازال بنت صغيره. وهي تبان لها ريحان من ترجم وقالت لسهيله راني شفت صاحب ديال القديمه دابا غادي نقطع من بعد ونعاود لك. وبقات كتشوف ريحان وبانت ليها حلات ترجم وبقات كتمسح، وقالت كتمسح بحال شي خدامه. وقالت صافي هي لقات الخدمه اللي تناسبها وبدات كتصور فيها. وقالت ريحان مرات امير طارون خدامه في التنظيف، وهذا الخبر غادي ينتشر بحال شي قنبله. وقالت غادي نشوفوا الوجه ديال امير فاش غادي يعرف الخبر، وبقات كتضحك عليها. وغادي نرجعوا للمخيم غنشوفوا كمال مشى جلس حدا نسرين وبدات كتشوف فيه، وقالت ليه غادي نقول لك قبل ما تغضب عليا هما راهم يستاهلوا اكثر من هذاك الشيء اللي درت ليهم. وقال لها انا ما غضبانش عليك، وكان ضروري شي واحد منا يقول لهم هذيك الهضره، ومزيان اللي قلتيها لهم وانت اللي قلتي راه عندك الحق. من بعد غادي نشوفوا ريحان كملات الخدمه ديالها وجات لعندها مولات الدار عطاتها الفلوس وقالت لها غدا اجي في الوقت بالضبط، وإلا تعطلتي بحال اليوم ما غاديش نخدمك عندي. ريحان شداتهم ولقاتهم ناقصين. المراه قالت لها لو كان خدمتي مزيان كنت غادي نعطيك الخلطه ديالك كامله،
وإلا ما عجبكش الحال اتصلي بالوكاله وقولي لهم انك ما خدمتيش مزيان وصافي وغادي تمشي بحالها ريحان. من بعد غادي تبان لينا وصلات للقاص وتلاقات مع امير وكانت عيانه سلمات عليه. واحد الوقت غادي تبان ليه ما كانش بخير، جاتها الدوخه وغادي يشدها قبل ما غادي يطيح وسولها واش هي بخير. هي قالت ليه واقيلا نزل ليا الضغط، وقال لها صافي بلا ما تبقاي يوقفوه هزيها الصاك ديالها. هي قالت ليه ما كاينلاش غادي نولي بخير، وسولاتو علاش اتصل بها وقال لها على قبل الدواء ديال الحكمات كنت بغيت غير نعلمك ولكن صافي راني علمت مليكه. هي قالت ليه راني كنت خدامه هادشي علاش ما رضيتش ندير التليفون، ولكن فاش كملت لقيتك اتصلتي، فاش بغيت نتصل بك لقيت التليفون طفى. هو قال لها ماشي مشكل، انت ما كتبانيش بخير، انا غادي نتصل بالطبيب باش يجي، ما غاديش تخليه. قالت ليه غادي نرتاح غادي نولي بخير وغادي تمشيو. امير بقى كيشوف فيها. من بعد غادي نشوفوا كمال مشى لعند نسرين وهي قالت ليه راني حطيتها غير هنا. هو سولها علاش كتقلب، وهي تقول ليه صافي راني لقيتها. وقالت ليه غادي نلبسها الوصال حيت كاينه الحفله اليوم، وهي راه فرحانه بزاف وما بغيتهاش تنسى هاد النهار ديال الحفله وغادي نصوب ليها حتى الشهر ديالها. وقال لها واش كتوجدي الشعر؟ قالت ليه صافي فما زيتي، راها حفله مهمه بالنسبه للوصال وغادي يكون عندها بزاف ديال الذكريات زوينين فاش كانت صغيره. وقالت ليه فكر شويه بعيد، هو بقى غير كيشوف فيها. هي تقول ليه صافي خرج من الخيمه دابا غادي نمشي نجيب وصال باش نلبسها وراهم قريبين يبداو الحفله. من بعد غادي نشوفوا ريحان دخلت للبيت، كانت زينب وسولاتها زينب واش بخير وقالت لها شنو وقع لي. ريحان ما بغاتش تبين قدامها وقالت لها راني بخير غير عيانه شويه وصافي. وسولات زينب فين غاديه، هي قالت لها ملكه عيطات ليا باش ناكل اجي حتى انتيا معنا. ريحان قالت لها غير بالصحه والراحه راني كليت في الزنقه. وسولاتها واش كملت التمارين ديالها، هي قالت لها راني كملتهم وكانوا عندي بزاف. ريحان قالت لها مزيان ودابا سيري تاكلي وبلا ما تخلي ملكه تسناك. خرجت زينب وريحان مشات تجلس وجبدات الماكله من الصاك ديالها وقالت كنتي غادي تقلقيه كلشي عليك لو كان تحتي عاوتاني. بدات كتاكل الساندويتش اللي جابت معاها وقالت دابا كتاكلي من الفلوس ديالك ريحان وما غاديش تقلي على حتى شي واحد وحتى شي واحد ما يقدر يقول عليك شي هضره من راسها. ومن بعد غنشوفوها خرجات جلست في الحديقه وكتفكر فاش كان امير جا لعندها الحديقه وقال لها من اليوم انت بالنسبه ليا بحال اي شخص عادي، وقالت حتى شي هضره ما كتقدر تهرسني بحال هضرتك ونقدر نتحمل اي حاجه الا الهضره الثقيله اللي سمعتها من عندك. وحتى امير غادي نشوفوه خرج برا وشافها جالسه غير بوحدها وقرب لعندها وبانت ليه مقلقه وبغى يمشي لعندها ولكن غادي يتراجع وقال ما كيهمنيش تكون مقلقه او فرحانه وانا اصلا قلتها ليها وحتى شي حاجه ما تبدلات وما غاديش تبدل واخا يوقع اللي وقع ودير اللي دارت ما كيهمنيش. وغادي تجي واحد رساله في التليفون ديالو مكتوب فيها واش عندك الخبر بالفيديو. ولقات بزاف ديال الرسائل اللي جاو ليه على قبل الفيديو اللي صورات جميله وحطاتو في موقع من مواقع التواصل الاجتماعي وغادي يتعصب وما مصدقش اللي كيشوف. دارت شافتو ريحان كيشوف فيها وجا لعندها وقال لها شنو كيعني هذا الشيء وشد ليها يديها وحط ليها التليفون ديالو. هي شافت الفيديو غادي تصدم وطلب منها باش تهضر وهي سولاتو شكون اللي صورها وقال لها واش هادشي اللي كيهمك قراي شنو مكتوب راهم مصوروا مرات دارهم خدامه في النظافه واش عندك شي حاجه تقوليها. ريحان بقات غير ساكته وما لقات ما تقول. وفي المخيم غيكونوا كاملين مجموعين وفرحانين وحتى الراجل اللي تخاصم مع مراته تصالحوا ونسرين كتشوف كمال وكيضحكوا وبقاو كلهم كيضحكوا مع بعضياتهم. ونادت الام ديال يعقوب زوجه ديال ياسين قالت لهم الحفله غادي تبدا دابا كلكم اجيو لهنا. وقالت لهم اللي ربح في المسابقه ويقدر يلقى الخزنه في عائله تارهون وبداو كيصفقوا عليهم. ومشى لعندهم كمال مع نسرين وغادي يتجمعوا كلهم قالوا لهم دابا وصل الوقت باش نحلوا الصندوق. جاتهم مرات ياسين وجاوهم الفضول الوليدات الصغار قالوا ليها فاش حلات الصندوق غادي تلقاو 3 ديال الميداليات وحده لكمال ونسرين ووصال وغادي يصفقوا عليهم وياسين غادي يصورهم 3 بهم غادي يكونوا كلهم فرحانين. وفي القصر غادي نشوفوا امير مازال معصب وقال لريحان مزيان هادشي اللي وقع وغادي تبقاي ساكته عاوتاني ما غادي تقدري تشرحي والو. هي قالت ليه راني كنت خدامه وانا عاد بديت
هو قال لي ها كنتي خدامه وحاد بديتي وعلاش انا كنغسل في راسي. واش هذا هو الجواب كافي باش يشرح هذه الفضيحه كامله؟ وغادي يطلب منها باش تقول لي شنو بغات منه، حيت هو ما بقى عارف حتى شي حاجه. وقال لها انا راني درت اي حاجه باش نخليك تكوني فرحانه، ولكن سكت. فاش ما بغيتيش تثقي فيا ومشيتي ورجعتي مره اخرى، وانا صدقتك عاوتاني وثقت فيك وبقيتي في البلاصه اللي بغيتك تكوني فيها، ودائما مراقبك وكنشوف ليك في عينيك. ولكن شنو درتي انت؟ كتخليني نثق فيك باللي غادي يكون كلشي زوين، ولكن كيوقع دائما العكس. وطلب منها بلا ما تكون حتى شي حاجه وقال لها سمحي لي انا هو السبب وما بقيتيش قادره نقيسك وطلقتي مني، ومن بعد عرفتي شنو وقع ورجعتي عاوتاني بحال ما وقع حتى شي حاجه. وشنو درت انا؟ حليت لك الباب وهضرت واخا هكذاك قدرت نحارب راسي وقلت في الاخير ماشي مشكل ديري اللي بغيتي، ولكن هادشي ما كفاكش. شنو بغيتي ندير لك باش تحبسي هادشي اللي كديري فيه؟ شنو قولي لي، انا ما عرفت شنو غادي ندير. هي شدت لي في يدي وحطت لي التليفون في يدي وقالت لي انا بغيت غير نخدم. هو قال لي ها راكي قلتيها براسك وقلتي كل واحد فينا يشوف حياته، وانا كنحاول نهز القلب ديالي على عنقي، وانتي راكي عندك كلشي باش توقفي على رجليك وما محتاجاش الفلوس. فاش تلقنا راني صيفط لك الفلوس للحساب ديالك باش ما تحتاجي حتى شي واحد، وانا عارف اللي كديري على ود المصلحه ديالك، ولكن هذا الشيء ما يمكنش. الله يخليك بركه. وغادي يمشي دخل البيت ديالو كان معاه الباب. من بعد غادي نشوفوا نسرين وكمال كانوا في الخيمه، ونسرين حلقات لي زار بيناتهم. كمال قال لها الوليدات نعسوا بكري، الاكسجين نفعهم. هي قالت له الاكسجين اللي في الغابه ما نفعش غير الوليدات، نفعنا حتى حنا. ومزيان فاش جينا لهنا تصبح على خير، حتى هو قال لها تصبحي على خير. وكان كيذكر فاش قالت ان العائله هي اهم حاجه. وفاش قال لها صافي بركه انت ماشي الام ديال وصال باش تهضري معايا هكذا. وقال هي جات واخا تعاملت معاها خايب باش ما تخسرش الخاطر الوصال وباش تفرحها. قال لها راني هدرت معاها قاصح، خاصني نطلب منها السماحه، ومن الاحسن نستنى حتى الصباح ونهضر معاها. وقال لي لا هدرت معاها دابا غادي يكون حسن. غادي تسمعوني نسرين وقالت لي قول شنو بغيتي تقول وعلاش كتهضر مع راسك، شنو درت لك عاوتاني؟ قالت ليه قول وارتاح. وقال لها مزيان فاش جيتي معنا انا ما عمر ما شفت وصال بنتي فرحانه من قبل بحال هكذا، وهذا الشيء كله بالفضل ديالك، صبحي على خير. ورجع لي صار بلاصتو وغادي تسكر. هي غادي تحيد لي زار وقالت لي واش انت شكرتيني بطريقه غير مباشره او شنو؟ وقالت لي راني ما درتش هذا الشيء على قبلك. ومشات للسكه. ومن بعد في القاص غادي نشوفوا ريحان مازال جالسه في الحديقه. وفي الصباح غنشوفوها دازت قدام جيدان وقالت لها جيدان كنا عارفين انك كاينه هنا غير باش تفضحينا وتطيحي من السمعه ديالنا. ومنين شفت الفيديو دابا حيت تاكدت مزيان منك ما كنتسناوش منك شي حاجه غير تزيدي تفضحينا. ريحان قالت لها راها الخدمه ماشي فضيحه وما غاديش نتسنى منك تفهمي هذا الشيء، وانا ماشي من عائله ترهون. وما تنسايش انني ما كنبغيش الاسم ديالكم. وكانت غاديه جيدا شدتها من يديها وقالت لها شكون انت باش تقدري توقفي قدامي وتهضري معايا هكذا؟ ما تنسيش بلاصتك القرويه. ريحان قالت لها وشنو الا نسيتها؟ تبقاي تفكريني مره وغادي تمشي. من بعد غادي نشوفوا ريحان دخلت عند حكمات وكانت ملكه كتشربوا الماء وصبحات عليهم وقالت لها انا غاديه الخدمه دابا. قالت لها خالي امانه عندك. ملكه قالت لها هذوك الاصوات ديال من جيدان عاوتاني. قالت لها ماشي مهم. ملكه قالت لها حتى امير راه كيقلب عليك فاش فاق سيري لعندو قبل ما تمشي وبان ليا متوتر. ريحان قالت لها صافي راني كنت غاديه نمشي عنده صافي وغادي تمشي. من بعد غنشوفوا نسرين كانت في البيت تلقى الحوايج ديالها من بعد ما رجعوا من المخيم ديال ياسين صيفطات لها الصوره ديالهم. وحتى كمال غادي يكون في المكتب وشاد الميداليه وكيشوف فيها. من بعد غيحطها في واحد المجر في المكتب وغادي يشوف السوارت ديال الدار اللي خدام نسرين عندهم وكيقول كيفاش غادي نقول لها وكيفاش غادي نقول لها سيري. من بعد غادي تبان لينا جميله كانت مع مونيا في الشركه ومونيا قالت لجميله ما قدرش نسيق مراتو الاولى ولا ضحكه عند الناس كلهم. جميله قالت لها راني صورتها من الاتجاهات كلهم وباينه مزيان. مونيا ما مصدقاش ان جميله هي اللي دارت هذيك الفضيحه. وجميله غادي تكون فرحانه بزاف وقالت لها راني حلفت حتى ندمر هذيك القرويه وما غاديش نضيع حتى شي فرصه. وكانوا كيضحكوا مع بعضياتهم. وجميله جاها اتصال من ماماها
وما بقاتش تجاوب. وقالت لمنيا راني حييت ودائما كنهضروا في نفس الموضوع ومني. وغادي نشوفوا من بعد ريحان مشات لعند امير في المكتب وقال لها واش غاديه لشي بلاصه، راه هضرنا البارح واش عاقله وغادي تشفد الورقه ديال البنكه. هو سولها شنو هذاك الشيء، قالت لي الفلوس اللي هضرتي عليهم البارح راني ما قصتهمش وراني رجعتهم للحساب ديالك مره اخرى. فاش وصلت للباب باش تخرج تبعتها جيدان وقالت لها شنو كديري انت، واش غاديه باش تنطفي عاوتاني؟ ريحان ما داتهاش فيها. وجيدان قالت لها شوفي فيا راه كلشي حاضر، انت فتحتينا بركه وما غاديش نسمح لك تفضحينا اكثر وما تمشيش، امير ما غاديش يبغي هذا الشيء. قالت لها امير فخار وبلا ما تقلقي وغادي تخرج، هي بقات غير كتشوف. وغادي يبان لينا امير كان في المكتب وقال هي عندها الكبرياء ديالها وما بغاتش تقبل حتى شي حاجه مني. جات جيدان وقالت لي شنو كدير هذيك لبسات ومشات عاوتاني وكيفاش قدرتي تسمح ليها، راني مع السبب بابها هي فتحتنا قدام الناس كلهم. امير ما بغاش يجاوبها وهي تقول ليه مع من كنهضر انا دابا، كدير اللي كيعجبها وكدير هذا الشيء بالعاني باش تخسر لينا السمعه ديالنا وانت ما كديهاش فيها. امير غادي يتعصب وقال لها ما بغيتش نسمع حتى شي هضره في هذا الموضوع، راها ما محسوباش علينا، خليها دير اللي بغات وهي حره في راسها وحتى شي واحد ما غاديش يدخل في حياتها. وكان معصب بزاف وغادي يقطع الورقه اللي عطاتو ريحان ديال البنكه. من بعد غادي نشوفوا كمال مازال في المكتب وكان كيتذكر فاش تلف هو ونسرين في الغابه ونعسوا تماك وقال كيفاش غادي نحل هذا الشيء. وتماك غادي يتصل بهم الوكاله العقاريه قال لها سي كمال راك خليتي العربون ديالك وما قدرناش نوقعوا العقد فوقاش غادي تكون مثالي، ونسرين غادي تكون خارجه من البيت. هو قال ليه راني كنت مع مراتي في المخيم وما قدرناش نهضروا في هذا الموضوع وانا غادي نتصل بك فاش غادي نهضر معها. ناض وهبط وهي تقول شنو هذا، بغا يقول لي هذا الحمق عاوتاني وفاش غادي نهضروا. وغادي نشوفوا من بعد مشى للصاله جلس وكيخمم وقال علاش درت شي حاجه بحال هذه وشنو غادي نقول لها، كيفاش غادي نعلمها. ماك جات نسرين وسولاتو واش هو بخير وقال لها